ازيكم؟ تعالوا النهارده اقول لكم تركه عن غسيل الخوخ. غسيل الخوخ من الحاجات الشائكه جدا، موضوع صعب يعني. الخوخ من الحاجات من الفاكهه زي المشمش. بيلموا كده حاجات واتربه، بيبقى فيها حاجات كتير قوي، لازم يتغسل كويس جدا. طيب، مش هينفع ان احنا نقعد نغسله بالميه بس، مش هيكفي يعني. لازم نعمل حاجات تانية. ايه هي بقى؟ اول حاجه باخده تحت الحنفيه، تحت الميه الجاريه، يعني الميه بتبقى شغاله ماشي، لحد لما اغطيه خالص بالميه وبايدي بقى، فاهمين؟ اقعد ادعكه كده على قد ما اقدر، وبعدين ارمي الميه دي. بصوا الميه عامله ازاي. وبعدين ارمي الميه دي، وبعدين احط ميه تاني كتير. ماشي، كتير كتير. بصوا اللي في الميه حاجه صعبه جدا. بعد كده بصوا، يعني بصوا وقفت عشان اوريكم ان هي قد ايه فيها حاجات من فوق، تراب وحاجات كده. برضو برجع ارمي الميه دي واحط ميه تانية، وبعدين بقى بحط ايه؟ بحط خل وبيكنج باودر. ماشي، الاتنين، خل وبيكنج باودر، خل كده شويه كده يعني، وبعدين بيكنج باودر، واسيبهم بقى منقوعين مع الميه والخل والبيكنج باودر ده ساعه بتاع، مش عارفة، سيبيه يعني على قد ما تقدري، عادي مش هيحصل حاجه. وما تخافوش، ولا هتحسوا بطعم الخل في الخوخ ولا اي حاجه. الكلام ده يا جماعه اي كلام، مش هتحسوا بحاجه اصلا. بعد ما عدى الوقت، بصوا بقى شكله بقى عامل ازاي. برمي الميه دي طبعا، وبرجع اشطفه تاني من الخل ومن البيكنج باودر. ماشي، احنا استخدمنا حاجتين بنستخدمهم في الاكل عادي جدا. انا ضد جدا البتاع اللي هو المنظف بتاع الفاكهه ده، انا يعني ما فيش، مستحيل يعني. فالحاجات دي بناكلها عادي في الاكل وكويسه، وهتخليني، هتديني النتيجه اللي انا عاوزاها يعني. بس برجع اشطفه تاني وبصفيه وبحطه بقى في التلاجة وكده، هو جاهز على الاكل، مفيش فيه اي مشكله. كذلك يعملوا مع المشمش نفس الموضوع، بس هو الخوخ دايما بيبقى عليه كده ايه، حوارات واشاعات، ومع ان انا اكتر فاكهه بحبها في الصيف الخوخ يعني. بس هو كده جاهز. يا رب تكون النهارده التركه عجبتكم، جربوها وقولوا لي، وان شاء الله اشوفكم على خير في تركات وفيديوهات جايه كتير. باي باي.